السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا درس الأسبوع اللي فات، وإن شاء الله ما بقاش بزاف، فقط الظلال وبعض الأشياء البسيطة. يعني ولكن الظلال شيء مهم جدا. دائما بعض المرات كتكون شي حاجة بسيطة جدا كتغير في اللوحة ديالتنا، دي بيتي روتوش لي كي مي اون فالور نوتر اوفر ou notre dessin ou n'importe quel travail كنخدموه. يعني des petites choses كتغير لينا في يعني في الكونسيبت ديال لو travail كله، لا فيو ديال لو travail ديالنا. الوغ دابا كنبرزو فقط هذوك العروش الصغيره، يعني ولو هي بسيطه فهي عطات جماليه للوحه. يعني كنعاود نقول باننا كنستعملوا فقط الخطوط، ما كنديروش الترميد يعني بالكوطون او لا يعني بلي ستومبور، فقط كنستعملوا غير التخطيط. vous avez le choix الا ما بغيتوش تخدموا هاد العريش الصغيور يا با بروبليم، الوغ سي با لا بين. ولكن الى اونبيلي بحال عطا واحد التوازن في هاد اللوحه، غطى هذاك لو فيد اللي كاين تماك. الوغ كنبرزو هذوك لي بيتيت فاي ديال هذاك الغصن الصغير. يمكن هو على حسب هذاك اللي محطوط في سميتو، يمكن هو العرش ديال هذاك الفاكهه ولا هذاك جو سي با سكو سي. غادي نحاولوا ندخلوا الظلال، باش كنخدموا دائما على الضوء والظل ضروري باش كنبرزوا الاشكال ديالنا، كنعطوا عمق يعني في الصوره وعمق في الاشكال بهذاك اللون الاسود، وكنخدموا فقط تخطيط بسيط. دائما التقاء ديال اي شكل صغير كان او كبير فتيكون بلاصه فيها الضوء وبلاصه فيها الظل، باش كنعطوا الابراز وكنخرجوا الواقعيه ديال الشكل. هنا كنستعمل انا القلم 7 بي في الاماكن اللي غامقه، يعني لي بور فقط كنستعملو فقط في لي بور باش كيعطيني هذاك اولا 8 سا ديبون على شنو عندكم نتوما. سوف نحاول اتمام الشكل بوضع الظلال على الشكل ديالنا حتى يتمم، وفقط ظلال عن طريق خطوط بسيطة. هو الشكل كله كما ترون فهو خطوط متقاطعة خفيفة جدا، ما استعملناش لي ستامبور. كنعاود ناكد على الدرس انه سي با بور لي بور استامبي، سي سولمون بور ميتر دي لين يكونوا ايضا متوازيين، يعني تيكونوا بواحد الجماليه، ماشي فقط كنديروا عشوائيه. كنخدموا على لي بور بزاف. الاماكن الاخرى كنحاولوا اننا نوزعوا واحد الخطوط باش كنخدموا هذاك السطح. وزعنا بطريقه متفاوته هذاك اللون السواد ديال القلم. كنكملوا هذاك العريش ديال سميتو، كنعاودوا نوضحوا دائما لي بور الاسود باش يبرز لنا العمل ديالنا. تخرجوا الظل مزيان. القلم انا خدمت اليوم غير بالسات، ما جي با تروفي لو 8، الوغ سي با غراف، تنستعملوا اللي عندنا. انا خدمت بقلم رقيق جدا B2 باش يساعدني في هذوك التفاصيل. لاحظوا ان الظل حاول يخرج لي
هداك العريش بان مزيان مني ضفت ليه الدل. وزعوا الظل على الحافة بتدرج. أماكن اللي كتكون قريبة لبعضياتها كنديرو الظل بزاف ويعني السواد بزاف، والأماكن اللي كتكون يعني في لا سورفاس بعيدة كنحاولو نخففو اللون. كنركز على لي بور باش ندير الظل حداهم. باش يبرز لي الشكل ديال لابوتاي والشكل الاخر اللي حداه. دائما تنشتغل على الضوء والظل، مهم جدا في جميع اللوحات ولو بالصباغة. الضوء والظل هو سبب نجاح اللوحات. كل ما برزت الضوء بزاف في المكان ديالو بطبيعة الحال والظل في المكان ديالو، كل ما خرج ليا العمل ديالي جميل وواضح جدا. جميع الستيل كنلعب على الضوء والظل. من بالابستري كنلعبو على الضوء والظل باش كيعطيني التوازن. والرسم او الفن فهو توازن. توازن مهم جدا في جميع الاعمال ديالنا. هنا on va pas dépasser هاد لا بارتي بحال كنخدمو هداك لو مور ولا هداك لا طابل جو سي با، يعني هداك لا سورفاس اللي كنشتغلوا عليها. كندوزو لوطر كوتي. لاحظوا انني كنحاول انني نخرج مزيان هادوك لي بور الاسود، لي بور سورتو. هنا مرسوم يمكن ان درابي باسكو لو ديسان اللي مرسوم عندنا يعني فيه فقط خطوط عشوائية هكا، ولكن جميلة جدا اللي خدينا منها لو موديل. احنا متعودين كنخدمو على موديل مباشر عندنا في الورشة، وجميل ان يكون الموديل مباشر لانه كيعلمك بزاف د الحوايج. كنخدمو على لا بيرسبكتيف، يعني كل واحد كيشوف من قنت ديالو. والحمد لله يعني رغم صغر السن ديال التلاميذ فكاينه نتيجه جميله جدا. وقلم رصاص ليس بالسهل، ليس بالشيء السهل ابدا. يعني باش كيضبط اشكال ويشوفها طفل صغير وسواء كبير سواء صغير، يعني ان ديبيوتون فليس بالسهل، ولكن الحمد لله ils ont bien réussi à maîtriser الشكل ديالنا. الوغ هنا انا حاولت ضفت، انا غادي نحط لكم الصوره باش تشوفوا الصوره الاصليه والصوره اللي رسمناها. كنشتغلوا على الظل وكنديروا التوازن في الشكل ديالنا توت يعني بوتي بطبيعه الحال. هنا كاين الحد ديال لا طابل. الوغ كنخرجوه ايضا تنبرزوه. كنعاود ناكد، لاحظوا اننا لي بوغ دائما تنعطوهم عمق باللون الاسود. لاحظوا هنا هكا لو درابي انا مازال زدتو شي شويه، هما دايرينو ان تو بتي بو هكا جو سي با واش سي با شي حاجه. جو كرو انا سي ان درابي. الوغ سي كوم سا كو شفتو انا باسكو هنا ما مخدومش يعني معطاهش واحد الاهميه بزاف. انا مازال زدتو ان تو بتي بو ديال الدقه شويه باسكو لابيتود ديالي انا ما كنخدمش بهاد الا في لي كروكي الخفاف بزاف. الوغ فوالا تقريبا on a terminé notre travail. فقط تبقى لنا بعض الرتوشات البسيطه جدا وغادي نكملو بحول الله.
ونبداو عمل جديد. اليوم الغد بحول الله. لاحظوا اي بلاصة كنحيدو لها الخط وكنديرو ليها ظل حداها باش يبرز لنا عمل ويبان شكل جميل، عمل في مستوى، عمل واقعي وليس الواقعي 100%، ولكن فهو جميل ومرسوم